كسكسو واحد واربعة الدول كتنافس عليه. واش عارف ان الكسكسو كان سبب في توتر ثقافي بين المغرب، الجزائر، تونس وحتى فرنسا؟ كل دولة كتقول باللي هذا الكسكسو راه ديالها، لدرجة ان هذه القضية وصلت منظمة اليونسكو اللي في 2020 اعتبرت ان الكسكسو تراث مشترك بين الدول المغاربيه، وهنا كندوي على المغرب، الجزائر وحتى تونس. هذا الطبق جمع الدول بثلاثة اكثر ما فرقاتهم السياسه. القصة ديال الكسكسو بدات قبل من 2000 عام، وبالضبط في جبال الاطلس. كان الكسكسو طبق مهم في المواسم، الاعراس وحتى العزاء، وبقى من ديك المدة حتى اليومين هذا. جيل كيسلموا الجيل بعناية وبطريقة ديال التحضير فريده. وفي الجانب الاقتصادي فالمغرب كيصدر تقريبا 46 الف طن من الكسكسو للعالم، بمداخل كتقدر ب 55 مليار سنتيم، وكيتصدر بالضبط لدول اوروبا، لامريكا وحتى الخليج. الكسكسو ما بقاش غير قصريه ديال الجمعة، ولكن كيتعتبر سفير ثقافي واقتصادي للمغرب، وماشي غير طبق شعبي ولكن قوة ناعمة كتوحدنا كاملين. دوزو بخير.